السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير. كما عودتكم اسلام شوب، كل يوم live، toujours جديد و l'affaire. Bon، ال magasin الاول في centre bâtiment تاع نمشي لداخل. ال magasin deuxième واد الفضة مقابل مقام الشهيد. الطنبوله مازالت فاصلة، هي شروط المسابقة يا partager، commenter، taguer maximum. حبيت نكون برك لازم ال partage يكون قوي. راكم تعرفوا déjà ربحوا معنا 10 اللي جاو اليوم، داو ال cadeau تاعهم بصحتهم، العقوبة اللي مازالوا. صدقوني اليوم راهي l'affaire بزاف شابه، عندنا les ensembles، كاين بزاف l'affaire وراح نوريكم les modèles. ما حطيناش les photos، من بعد ان شاء الله نوريكم. درنا لكم ال live اليوم شوية بكري parce que اليوم الماتش، تفرجوا على اسلام شوب ومن بعد 8:30 الماتش. اولا اولا اسلام شوب العالميه. جديد l'affaire، ما شاء الله ما شاء الله. بارطاجو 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 ال maximum تربح معنا cadeau. هاي ال quantité، الله يبارك ما شاء الله، راهي تدخلنا سلعه كل يوم، الله يبارك ما شاء الله. هذه يا اختي بكر دي السلعة كيف فاهمه. هاي ال quantité يا اخي، راني ندير لكم ال live وراي ال quantité، الله يبارك. الناس تقول ما شاء الله، مشي تجي ما نلقاش السلعة. التوصيل مع خدمة التوصيل غير متوفره. مرحبا بكم في محلاتنا. السلعة غير اللوز غير السكر، ما شاء الله. صدقوني اليوم كان عندنا اقبال بزاف شباب، الله يبارك. ان شاء الله عجبتكم السلعة ومرحبا بكم. اولا اولا اسلام شوب العالميه. ربي يبارك، ربي يحفظك اختي سمراء، ربي يسترك اختي. بارطاجوا بارطاجوا، يتفرجوا معنا ال live، ما راح نطول لكم في ال live اليوم. هاي ال quantité، هاي السلعه، الله يبارك ما شاء الله. كلنا اسلام شوب، اولا اولا اسلام شوب العالميه. غير l'affaire عند اسلام، غير l'affaire، toujours l'affaire حاضره. صدقوني السنة ندوخكم بالسلعه، وغير l'affaire وغير جديد، والسلعه بالصرف والسومه ما نحكي لكمش. ما راح نطولوا عليكم في ال live. حبيبي خويا الزين، راكم نوريكم les modèles واش كاين واش ما كاش غدوه ان شاء الله، باش كيش تبقاي تعرفي واش راكي جاية ديري. بكروا بكروا maximum de السلعة. Bon، ما صورهم اي les ensembles، دخلنا 500 حبه، الله يبارك. راهي هنا كل série فيها 12 حبه، وعندنا تشكيله متنوعة. وريهم هنا deux pièces. هذا غدوه ان شاء الله اللي كان يدير 80000 في محلات اسلام شوب تلقاه ب 45000، وموديل بزاف شباب خياتي، الله يبارك ما شاء الله. 45000 برك، 45000 وريحي. Les modèles بزاف شابين خياتي، الله غير ربي يبارك ما شاء الله. ها ونيا عندنا بزاف فيها تشكيله متنوعة، وال quantité كاينه والالوان كاينه، l'essentiel تشكيله متنوعة وال prix 45000 l'essentiel. هذه الربا مازال ما طلعش les photos، بعد ال live ان شاء الله نطلع لكم les photos. هاي ربا بزاف شابه، ها هي اللي راهي تجهز ولا راهم يسقسوا الناس على الصف، راهي تدخلنا بالعقل ان شاء الله. هذه ال prix تاعها يتبان لهم bien ان شاء الله، يتبان لهم مليح. ال prix تاعها 50000 وراهي. ها هي quantité كاينه خياتي، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. يا دراي مشي راي، هيا bien، راكم تسمعوا فيا، هيا bien. هذه ال prix تاعها 50000 وهاي ال quantité ما شاء الله، اللهم بارك. زيد هذا ال ensemble sport اللي طلعت لكم دروك بزاف شباب، ها وين هي ال prix تاعو 100000 ان شاء الله يبان لكم بها 100000. شيء كمية محدودة ما كاش منه بزاف. عندنا هذا شوف خياتي ال trois pièces، ال veste والسروال والشورت، وعندنا brassière وال short والسروال، كاع ال prix تاعهم 50000. Déjà انا طلعت لكم دروك في بزاف الالوان، طلعنا لكم ديك les couleurs. هاو الشورت تاعو ربي يبارك، هاو الفيزو وال brassière، هاني brassière تاعو هذا 50000، 50000 وريحي. ال quantité كاينه ان شاء الله يبان لكم bien. وعندنا هذا مازال ما حطيناش les photos تاعهم باش نحطوهم. عندنا short وال brassière تاعو، كما يقول لك السلعة راهي غير اللوز والسكر، 50000 وروح عند اسلام شوب، trois pièces راه ب 50000 ريحي، اقل من سعر الجملة. راني نقول فيها ونعاودها، اي تبان bien حبيبي. ها وين هي وال quantité كاينه، هاي ورينا ال quantité، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. بيجاما بيجاما خياتي، هذه ما كان ni 120 mille ni 90000 ni والو، جبناها وخلاصت. و les tailles من ال M حتى 2 XL، والقماش ما نحكيلكش ربي يبارك. Les modèles بزاف شابين، والقماش يهضر، القماش يهضر، القماش يهضر. هذه موحد تلقايها في magasin اخرين، تلقاها غير في محلات اسلام شوب. ال prix تاعها 70000، وموديل هذا importation ماهوش local، و quantité كاين الله يبارك، كاين 300 حبه، هذه ما كاش فيها بزاف، الله يبارك ما شاء الله. وش عندنا هذا، الله راني عيان ونديركم في ال live، معليش نقول لك احلى les modèles لاحلى زباين. هذا الموديل فان صدقوني بزاف شباب. ها هو veste، ها veste ال short تاعو ما شاء الله، والقماش ما نحكيلكش ولا finition ربي يبارك. ال prix تاعو 50000. سيدي هذا الموديل وريتهم. عندنا هذه فعلا اللي يقولوا وين تشكيله متنوعة في ال trois pièces غدوه ان شاء الله باذن الله. هاوني عندنا هذا ال bustier فان بزاف شباب، bustier وال short، ال fuseau وال short. هذا 50,000 وال quantité الله يبارك عليه ما شاء الله، ان شاء الله كما تبان لكم bien. المهم هذا trois pièces كاع ما شاء الله باذن الله 50,000. اولا اولا اسلام شوب العالميه، partagez، commentez معنا، تربحي cadeau كالعاده. ورينا هنايا، ورينا تشوف quantité الله يبارك. هذا الموديل صدقوني لا عالمي، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. هذه كاع ال prix تاعها 70,000، ومور ال live نحط لكم ان شاء الله الموديل هذا ان شاء الله كاع تكفيكم، ربي يبارك ما شاء الله. القماش ما نحكيلكش، هذه فان importation، modèle روعه روعه، القماش هايل هايل. تجيب مفتوحة منا في les manches غادي تبان لهم، وهنايا تجيب les poches بالجياب. ال prix تاعها 70,000، ال prix ما شاء الله. هاي وين يا وتلبس الله يبارك، ال quantité راه يبان لهم. هذه كاع هي موديل اشتري هنا، الطرزه تتبدل، الطرزه تتبدل. ال prix تاعها 70,000. اولا اولا اسلام شوب العالميه، ومرحبا بكم. السكر ديما حاضر، اللوز ديما حاضر. Partagez، taguez، commentez، تربحي معنا cadeau كالعاده. نتلاقاو غدوه ان شاء الله. السلام عليكم.